اليوم مشاركة الودادية الحسنية للقضاة ضمن فعاليات المائدة المستديرة التي نظمتها جمعية حقوق وعدالة جاء استجابة أولا للدعوة الكريمة تلقتها الودادية من طرف الجمعية المذكورة، وثانيا إيمانا من جمعيتنا كجمعية مهنية قضائية بأن قضايا الشأن الحقوقي والشأن المجتمعي هي قضاياتهم كذلك الجمعيات المهنية للقضاة، لأن النظام الأساسي للودادية الحسنية للقضاة بطبيعة الحال من جملة أهدافها هو الاهتمام بالشأن الحقوقي، خاصة وأن الودادية الحسنية للقضاة هي عضو بالمجلس الوطني لحقوق الإنسان. اليوم موضوع تزويج القاصرات بالمغرب بين النصوص الوطنية والمواثيق الدولية هو موضوع من مواضيع الساعة، على اعتبار أن الممارسة يعني أثبتت بأن مقتضيات الفصول 20 21 و 22 من مدونة الأسرة المتعلقة بتزويج القاصرات يعني أضحت نصوص قاصرة يجب على المشرع أن يتدخل من أجل يعني إعادة ترميم بعض الاختلالات التي أصبحت تواجه القضاة يعني داخل المحاكم. عموما النقاش كان مثمر ومستفيض، كذلك تدخلات الحضور يعني أثرت النقاش. كنتمنى يعني هذه اللقاءات تكرر من أجل تجويد النص القانوني. حول الموضوع ديال المداخله ديالي بمناسبه هذه المائده المستديره تمحور الموضوع حول العمل القضائي في اطار تزويج القاصرات او الاذن بزواج القاصرات. المعروف او ربما المتداول قد يكون عن ثقافه فهم او عن ثقافه افهام، انه المتداول ربما ان القاصري او القضاة يساهمون في هذه الظاهره اللي ربما لا اقول ان كل المجتمع معارض لها، او ربما النخبه اللي هي كتمثل الحداثه كتقول على انه القضاة يساهمون في تكريس هذه الظاهره رغم الافات اللي هي كيتكلم عليها الجميع. المهم بلا ما نحاولوا نعرضوها، كان المداخله ديالي تمحورات هي حول رفع هذا اللبس لبيان على ان القضاة على عكس ما يدعي هؤلاء هم يعني كانوا تقدميين في الاجتهادات لتحصر هذه الظاهره، خاصه وان النص اللي كيقضي او الذي يمنح الاختصاص للقاضي للاذن بزواج القاصرين هو ليس لصا مانعا او على ان الكنه ديالو يرمي الى منع تزويج القاصرات، وانما هو اتى لتحصين هذه الظاهره. المهم باش غادي يحصنها باحترازات اللي هي تتعلق في تقديم الطلب واجراء بحث اجتماعي مع الولي او كل شخص. هنا فين اجتهد كما بينت انني في المداخله، وان قال المشرع على انه غير الاستماع للابوين، راه القضاء المغربي كيمشي في البحث للاستماع الى غير الابوين منهم الخاطب او ربما ذوي القاصره. بعض الاحيان كتلقى القاصره وان كانت ذا والدين تقيم مع جدها ولا جدتها يتم احضار هذه المعنيه كذلك. حتى بالنسبه للخبره الطبيه كنلقاو وان قال الاخوان على انه كاين الخيار، انا عندي اليقين على ان 90% ديال الملفات كيتم اللجوء فيها الى بحث اجتماعي والى خبره طبيه. وبعض الاحيان كما ذكرت القرار الصادر عن استئنافيه وجده راه يصدر خلافا لمرتأى هذا الطلب، واللفيف والخبير كلهم منحوا واحد المنحة على أنه لا مانع يمنع من تزويج القاصرة موضوع الملف المذكور، ومع ذلك اجتهد القرار لمنع زواجها بعلة أن السن 14 يجعلها غير قادرة على تحمل أعباء الزوجية. يعني خلاصة أنه المشكل في تزويج القاصرات ما خصوش يكون كيستهدف العمل القضائي، لأن العمل القضائي تقدم ولكن هو دائما مرهون بالنص، لأنه دائما القاضي يشتغل وفق أدواته، وإن اشتغل خارجها راه هذه طامة كبرى. هنا المعول عليه هو التشريع يعني في مجموعة ديال الدول العربية كنلقاو على أن التشريع كان يعني عاملا ماشي في المنع. راه هنا دابا ملي كتلقاي حتى الدول الأوروبية اللي ربما عنده واحد المرجعيه متحرره على المغرب او على الدول العربيه والاسلاميه بواحد الدرجه اللي هي كبيره، واني مع ذلك لم تمنع زواج القاصرات. غير الولايات المتحده رغم يعطيك احصاء مخالف، ولكن راه الا مشيتي للولايه كل ولايه على حده راه غتلقاي واحد النتائج غريبه. واحد النقطه اللي ربما هي اثارت انتباهي من خلال المداخله الاخيره اللي كتحاول تربط على انه الدور ديال القاضي يجب ان يكون متجاوزا لراي المشرع، غير هو اللي انا كنعيب عليها انها كتستشف الرؤيه ديالها من خلال اللي واقع في المجتمعات الغربيه. المجتمعات الغربيه راهي لو
تناولنا الظاهره ديال كيفاش كتاثر الزواج ديال القاصرات. بحال غادي نعطيك واحد المثال، بحال كديري انت واحد الاكله ولا بد من دي زانغريديون، هذوك لي زانغريديون باش ينجح لك التاطير ديال زواج القاصرات ولا التحصين ديال القاصرات غير مسموح به في المجتمعات العربيه والاسلاميه. نقدر نعطيك مثال، كاين المنع ديال زواج القاصرات في سن معين، ربما نبلغوا حتى لسن 17، ولكن في ديك الدول كتلقى واحد المصيبه كبرى، انه الرغبه الجنسيه للانثى طالما انهم قيدوها في اللجوء الى الزواج كيقنوها بواحد المساله اخرى اللي هي كتسمح تعاونهم على تطبيق هذاك النص، وهي السماح او سن الموافقه على الزنا. كنلقاو مثلا في دول الغربيه كيعطي للانثى اللي عندها 12 اللي عندها 13 ان وافقت على الزنا مع راشد، ما كاينش العقوبه هنا. هل نحن قادرين على اننا نطبقوا هذا السن؟ وبالتالي الخلاصه ديال القول على انه الرؤيه الغربيه او الرؤيه ديال الدول المتقدمه اللي هي كتمثل لنا المثال في الحداثه هي غير صالحه بالبتات بالنسبه للمجتمعات العربيه والاسلاميه، نظرا لانها او تحفز باش ندير انا نصوص تنجح في باب تحصيل القاصرات او زواج القاصرات. راه كندير واحد هي اللي قلت لك انا بمثابه لي زانغريديون اللي كتساعدنا على التصغير. انا قلت لك هذه المسائل اللي هي ما يمكنلكش تتصوري بنتك تقولي لا وما نزوجهاش انا بنت 14 واني اسمح لها بالزنا وهي بنت 13 او 14.